السلام عليكم ورحمة الله، تحية طيبة، وياكم جعفر العراقي. موضوع لهذا اليوم كيفية format الايفون وبدون الرجوع الى الفايلات الايفون بعد البيع. طبعا هذه الطريقة مضمونة وما بيها اي مشاكل، ولا راح يقدر انه اللي اشترى منك تليفون بعد انه ما بعته يقدر واحد يرجعه. الطريقة كما هي: الاعدادات، ندخل على عام، بعدها على إعادة تعيين، مسح جميع محتويات والإعدادات. هنا هسه إذا دخلت ال password راح يتم مسح الايفون بشكل مباشر ويطفي الجهاز، وراح يرجع يشتغل ويرجع الجهاز على الوضع التنصيب أو وضع البدء، مثل ما نعرف اللي الصورة اللي راح أقدر أنصب عليها اللغة وغيرها وغيرها. طبعا اكو فقرة انه لازم تمسح ال iCloud قبل ما تبدي بهاي العملية، لضمان انه حتى لا يقفل الايفون بال iCloud. لهنا انتهى شرحي لهذا اليوم. اذا كان عندكم اي سؤال او استفسار تقدر تراسلني. تحياتي لكم، جعفر العراقي.